محمد فرحان عبد الله من قرية الحدادية من قوات سوريا الديمقراطية. تم تحرير المنطقة بهذا العيد المبارك، والحمد لله راح نعايد كل الأهالي وراح نرفع صوتنا كلياتنا، وال moral 1000 على 1000، والرفاق كلها جاهزين تا نتقدم إلى الدشيشة. ما هو الجاهزين احنا للتقدم برفاقنا كمان عم يتقدموا بالمحور الثاني، والرفاق كلها عال العال وضعها. أول أنا عايد كل أم في سوريا، وإن شاء الله نصلها بخير وسلامة وهي تكون بخير وسلامة، وإن شاء الله بمناسبة العيد ونعايد أهل الشهداء ونعايد أهل الجرحى، وإن شاء الله نعايد زاد بآخر نقطة بالدشيشة. الحمد لله معنوياتنا كويسة، وخاصة الناس لما حررنا أهالي من ظلم داعش، وبمناسبة هاي العيد راح نظل نمشي لآخر نقطة بدمنا، ونحرر كل الأهالي إن شاء الله من ظلم داعش. أنا أبارك بكل أهالي الشهداء، وأقول كل واحد له شهيد، كل عام وأنتم بخير. بالنسبة لنا يعني هذا أحلى عيد، ونعايد كل رفقاتنا البنات والشباب، يعني الرفقات جميعا الموجودين يعني بالحملة وبغير كل مكان، نهنيهم بهذا العيد. يعني الحمد لله هاي المنطقة الدشيشة إن شاء الله تتحرر بالكامل، يعني وبالعكس يعني بهذا العيد حتى لو ما احنا مع أهاليتنا نحس حالنا بين أهاليتنا وأمهاتنا، بس إن شاء الله نعطيهم عهد إنه عيد الجاي نكون بيناتهم ونكون عيدهم مبسوطة إن شاء الله، ونهني كل الرفقات على هذا الشيء. نحب كل عيد إنه نحرر بلدنا، نحرر أهاليتنا، نحرر كل مرأة مظلومة أو بنت مني ما تكون من أي مكان من أي منطقة، نحررها وتكون مبسوطة معنا بكل مكان. احنا هون نتواجد بقوات سوريا الديمقراطية المناطق المحررة، ونحرر المناطق الذي مسيطر عليها داعش. احنا اليوم مترابطين هين بتلة شاير، ونتقدم باتجاه الدشيشة، ونعايد أهالي الشهداء وأهلنا وناسنا وأحبابنا عيدنا مبارك. والمناطق الذي مسيطر عليها داعش إن شاء الله راح نتقدم عليها هسه. الفرحة الكبيرة إنه نحرر أهاليتنا من ظلم داعش. العيد مو عيد واحد، عيدين، نحرر أهاليتنا بخير وسلامة، ونتمنى من الرفاق يكونون صامدون. اسمي روج. يعني اليوم احنا بحملة الدشيشة، يعني اليوم عيد، يعني كعيد، يعني نبارك لرفقات، يعني رفقات بالحملة، يعني صح اليوم العيد، يعني ورفقات كلها يعني بعيدين عن اهلهم بهالعيد هذا، يعني كعيد، يعني وقت نحرر بلدنا، يعني واليوم عم نحرر، يعني نحرر الناس هذا، يعني احنا مثل عندنا هذا العيد، يعني كنفسي انا كمان كرفقات كلها، يعني عندنا هذا العيد، يعني صح احنا اليوم بعيدين عن اهلنا، بس وقت نحرر بلدنا ونحرر كل هالناس هذه، وقت الناس نشوفها قدامنا تتحرر، هذا كفرحتنا، يعني هذا عيد يعني.